وتودع البلد وتحت إدارة الإرنست. المرحلة الثالثة التي تتحدث عنها إسرائيل في غزة ليست واضحة المعالم حتى الآن. يمكن أن تكون مقدمة لوقف إطلاق النار واتفاق مع الفلسطينيين، ويمكن أن تكون استمرار للحرب بشكل آخر، ويمكن أن يكون مرحلة انتقالية. نحن لا نستطيع الآن في لبنان أن نقرر كحزب الله كيف سنتعاطى مع هذه المرحلة الجديدة، لأنها غامضة غير واضحة في معالمها. لكن نحن أعلنا سابقا إذا كانت المرحلة القادمة هي وقف إطلاق النار فنحن سنتوقف في لبنان عن إطلاق النار. هل هذا هو ما سيحصل؟ لا نعلم. من الآن وحتى هذه المرحلة الانتقالية لا أتصور أنه يوجد أجواء لحرب. لا نحن نريد الحرب، ولا يبدو أن الطرف الآخر الكيان الإسرائيلي لديه قدرة أو قرار على الحرب. تهديدنا بالحرب لا يغير موقفنا. نحن من البداية قلنا أننا نساند غزة، وعادة إذا حصل حرب في أي مكان في العالم المفروض أن المعالجة تكون بانتهاء الحرب. إذا أشعلت إسرائيل الحرب في لبنان فهذا يرتبط بمستوى هذه الحرب، ولا أحد يعلم تداعيات إشعال الحرب لبنانيا وإقليميا بل حتى دوليا. نحن لا نستطيع أن ندخل الآن في احتمالات الحرب لأنها احتمالات كثيرة ومتعددة، لكن بالتأكيد إذا اشتعلت كل الاحتمالات الخطيرة والكبيرة واردة على مستوى المنطقة. جاي لك كرمالك. وقال لي وهيثم مش الحاله بدك تدق تدق انا معي. انت شو عندك؟
تصور عبد؟ ايه ما في قطع. يا احمد ضربوا انت فيك تقلي تحكيني بسمع. فرحان علي؟ ايوه ماني فوسفوري هذا. ليك خليك نفس المحل.